هذه يا جماعة شوربة مفورة بالخضرة من يد مها، ما شاء الله تبارك الله، ملا ألوان وملا ريحة وملا فيحة. هذيك l'astuce نتاع الفراشط باش ما تعجنلهاش باللوطة وتفور بالباهي. حيت سخونة. ما شاء الله. هاي تنهزهاني سيد سيد سيد. سخونة سخونة. ايه ما سالش. فرقتها طايبة تتسمى. ما شاء الله هتنهز عليه شوية أخرى. اوه ما شاء الله تبارك الله، يعطيك الصحة يا مها. يا عايش. حاجة عالمية، الريحة فحفحت يا جماعة. صدقوني استغلوا اللي توا السوم الكريفات رخيص ب10,000 الكيلو، وما شاء الله معناها حجمها محترم، فهمتني؟ صدقوني استغلوا، تجيكم أبن وأرخص من اللحم ومن الدجاج. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. اوه ما شاء الله. تتهوى شوية وبعد نرجعوها تفور فورة أخرى باش ما تعجنش bien sûr. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله. يعطيك الصحة. يعيشك يعيشك. هذه يقول لك يجي منا ذوق البنة. بسم الله.